القصة طول أعماركم، يوم من الأيام كنت ناوي أروح أغوص ومعي مجموعة من الطلاب متدربين. المهم وصلنا حرس الحدود. لما وصلنا حرس الحدود وجينا نبغى نصرح، قال وين بطاقة المدرب؟ قلت والله البطاقة ما هي معي. بطاقة الثروة السمكية قلت ما هي معي، نسيت البطاقات كلها. قال ما تنزل من هنا، قال مرة نهائيا لازم ترجع تجيبها، عشان أرجع أجيبها من البيت وكذا مشوار يكلفني وقت. قلت تدري في شاليهات خاصة هنا ومصرح النزول فيها. رحت أنا والطلاب ودخلنا الشاليهات. المهم جينا وركبنا أدواتنا ونزلنا. يوم جينا عند المنطقة اللي فيها النزول أخذنا يمين ونزلنا. الغوصة الأولى خلصناها وخلصنا الغوصة الثانية والغوصة الثالثة. خلاص قدني منهك، يمكن الساعة 11 في الظهر وشمس ورطوبة. قلت معد الشباب وخلاص نكمل بكرة. قالوا لا تكفى طالبينك وكذا إلا نخلصها اليوم. قلت خلاص آمنا بالله اليوم. بس تدرون خلونا النزلة الرابعة نخليها يسار، نغير الاتجاه. وفعلا بس بعد ما أخذنا 10 دقائق من الغوصة الرابعة إلا في جسم غريب، والله العظيم يوم شفته قرشعني جلدي كذا تحت الماء. وأسمي في نفسي وأذكر الله كذا في نفسي وأشر للطلاب لا تلمسون. حتى الطلاب انتبهوا، جسم غريب كذا تقول كأنه سلحفاة شيء. المهم حاولت أقرب، كل ما يوم قربت منه توضح لي شكله إنه قماش بس ملفوف على شكل كورة كذا، بنت عليه الطحالب، منظره جاي كذا أخضر بني. المهم إني سميت وأشيله وأطلع على السيف. لما جيت على السيف خذيت سكين وحاولت إني أشقه. فعلا فتحت فتحة، ساعة فتحت الفتحة في القماش إلا شعره طويلة طلعت على رأس السكين. أيوة هنا والله كذا يعني حسيت إن الأمر فيه لبس. دقيت على واحد من الشباب واستشرته، قال هذا 90% سحر. خذيته ووديته مكافحة السحر، وفعلا جو أحد المشايخ جزاه الله خير وفكه. يوم فك الكيس طبعا هو طلع إيش؟ ثوب حق حرمة مربوط من فوق مع الأيادي، مربوط من تحت ومحشي، يعني أكرمكم الله أشياء يعني ما نقدر نقولها، لكن كان من ضمنها قطن ودبابيس ومسامير وفيه كلمات وكذا. طبعا حاطها في إيش؟ حاطينها في أكياس بلاستيك عشان ما تتحلل والذوب، حسبنا الله ونعم الوكيل. المهم من القصة هذه شوف كيف الله سبحانه وتعالى خلاني أنسى البطاقات، ثم نغير المكان اللي حنا ناويين الغوص فيه إلى مكان آخر، ثم نزل الغوصة الأولى والغوصة الثانية والثالثة، وأقول ميد الطلاب ما عاد بنزل، يقولون إلا تكفى نبغى ننزل. يعني شوف إذا أراد الله سبحانه وتعالى شيء إنما يقول له كن فيكون.